بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. يبين الله تبارك وتعالى من صفاته العليا سبحانه وتعالى وأسمائه الحسنى، وأنه سبحانه وتعالى الذي بيده الأمر كله، وأنها الذي يعبد من دونه لا يملك شيء، ليس لهم شيء يملكونه. قال جل وعلا: الله الذي خلقكم ثم رزقكم. الله لا غيره سبحانه وتعالى. الله اسم علم على ذات الرب تبارك وتعالى، يعرفه الجميع بهذا الاسم، أنه إذا أطلق اسم الله فالذي يتبادر إلى ذهن كل أحد من الأمم أنه المنسوب له سبحانه وتعالى خلق السماوات والأرض، الإله الذي في السماء الذي خلق كل هذا الوجود سبحانه وتعالى، والذي الوجود كله منسوب إليه سبحانه وتعالى، فهو خالقه والمتصرف فيه جل وعلا. الله الذي خلقكم أيها العباد، خلقكم أخرجكم من العدم، وخلقكم سواكم بما أنتم عليه، كل إنسان بما هو عليه من هذه البنية من داخل خليته الصغيرة إلى هذا البناء كله، الله هو الذي سواه. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. فهو الذي اختار لكل إنسان صورته وخلقه سبحانه وتعالى. الله الذي خلقكم ثم رزقكم، هو الذي خلقكم ثم رزقكم. رزق وهو الإنسان ما زال في بطن أمه، يرزقه سبحانه وتعالى من حيث لا يدري، من حيث لا يكن هذا الإنسان أصلا يعرف يعني كيف يرزق. يرزقه بهذا الحبل السري من أمه ويرزق فيه، هذا رزقه، يأتيه هذا الرزق، هذا الدم، هذا شريان الحياة الذي به يتكون. ثم عندما يدفعه الرحم إلى خارج، يبدأ الله تبارك وتعالى يرزقه، يدر هذا الحليب في ثدي أمه ويعلم هذا الطفل الطريق إلى الثديين ليلتقم منهم ويرزق. ثم بعد ذلك يشب، فيرزق الله تبارك وتعالى الآباء والأمهات بما يعطيهم الله سبحانه وتعالى ويرزق هذا. نحن نرزقهم وإياكم ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. فالله تبارك وتعالى هو الذي يرزق الجميع، رزقه سبحانه وتعالى بهذا المطر النازل منه سبحانه وتعالى الذي يحيي به الزرع. ثم يوزع الله تبارك وتعالى هذه الأرزاق على عباده، يوسع على من يشاء ويضيق على من يشاء، ابتلاء منه سبحانه وتعالى لعباده بالخير والشر. فهذا الرزق وتوزيع هذا الرزق الذي به يقوم الإنسان، رزق الله تبارك وتعالى الذي به يقوم هذا الإنسان، من كوب الماء الذي يشربه
إلى الطعام الذي يأكله إلى اللباس الذي يلبسه، كله من عند الله تبارك وتعالى. كل هذا من خلق الله تبارك وتعالى ومن عنده وبتيسيره سبحانه وتعالى، أن يسر الناس إلى أن يسيروا في مناكب هذه الأرض فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. فلينظر الإنسان إلى طعامه، الطعام أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا فاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فهذا فعل الله تبارك وتعالى، فهو رازق عباده سبحانه وتعالى. والعباد كلهم بل أهل السماوات والأرض لو اجتمعوا على أن يخلقوا حبة أرز واحدة، حبة قمح واحدة، ما استطاعوا. لا يمكن لهم هذا، لا يمكن لهم أن يخلقوا ويوجدوا من العدم حبة واحدة من أرز يأكلونه أو من طعام يأكلونه. فهذا الله تبارك وتعالى هو خالق هذا الخلق كله، خالق هذه الأرزاق، وهو موزعها على عباده سبحانه وتعالى على النحو الذي اقتضت بها حكمته وفضله وإحسانه سبحانه وتعالى. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم. الموت هي نهاية كل حي، هذا فعله سبحانه وتعالى وأمره، وهذا بحساب دقيق وبأجل. والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا، وأجل مسمى عنده، لكل مخلوق له أجل، يوم، ساعة، يومين، شهر، سنة، يرد إلى أرض العمر 100-200 سنة، لكن له أجل لا بد أن ينتهي إليه ويموت. ثم يميتكم، قال جل وعلا ثم يحييكم. ففاعل هذا هو الذي سيحيي العباد سبحانه وتعالى، يحييكم مرة ثانية للمثول سبحانه وتعالى في الموقف العظيم، لتجزى كل نفس بما تسعى. كل نفس تجزى بسعيها الذي كان في الدنيا، هذا حتم على الله. أخبر الله تبارك وتعالى قال كان على ربك حتما مقضيا، لا بد إن هذا الأمر أمر محتوم لا بد أن يكون. ويستنبئونك حق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. قال وحشرناه فلم نغادر منهم أحد. فهذا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فهذا أمر محتوم، أهو أن الجميع سيحيا مرة ثانية. قال جل وعلا هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سؤال لتوبيخ وتقريع وتأنيب هؤلاء المجرمين الكفار الذين اتخذوا لهم إله مع الله تبارك وتعالى. يقول لهم هذه الآلهة التي تعبدونها من دون الله تبارك وتعالى، في أحد منهم فعل شيئا من هذا؟ خلقكم، رزقكم، خلق شيء من هذا الخلق، يحييكم، يميتكم، هل شيء من هذا فعله الله تبارك وتعالى؟ ذبابة خلقها إله من هؤلاء الآلهة. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. يستطيع هؤلاء الآلهة أن يخلقوا للناس حبة بر واحدة، تمرة واحدة يأكلونها؟ ما أحد. كل هذه الآلهة ليس في طوقها ولا في مكنتها ولا من شأنها أن تخلق شيئا من هذا وأن تفعل شيئا من هذا. فالله هو هذا، هو الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. وإذا أنت أيها الإنسان في قبضة الله تبارك وتعالى وتحت أمره وقهره. خلقك به، الله هو الذي خلقك، رزقك منه، موتك به، هو الذي يميتك وهو الذي سيحييك وسيبعثك. وبالتالي ستكون حسابك عند الله تبارك وتعالى وأمام الرب جل وعلا. هل من شركائكم، والله قال شركائهم، وذلك أنهم هم الذين اتخذوهم شركاء مع الله تبارك وتعالى. هل من شركائكم عن الذين نسبتموهم شركاء إلى الله تبارك وتعالى واتخذتموهم آلهة يشركون الله تبارك وتعالى في العبادة أو يشاركونه سبحانه وتعالى فيما تزعمون من الخلق أو الرزق؟ من يفعل من ذلكم من شيء، من ذلكم من هذه الأشياء، الخلق والرزق والإحياء والإماتة، سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحانه تنزيها له سبحانه وتعالى
وتعالى الله تبارك وتعالى عما يشركون، فالذي يشركونه في غاية السفل والحقارة، والله تبارك وتعالى هو العلي العظيم سبحانه وتعالى عما يشركون به، أن يكون هناك مع الله تبارك وتعالى من يشاركه في شيء من هذا، يخلق معه، يرزق معه، يحيي معه، يميت معه، له في هذا الأمر شركة، له معاونة، يعين الله تبارك وتعالى في هذا، يستحيل. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. سبحانه وتعالى عما يشركون، يعني عن الذين يشركونهم به سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. هنا يبين الله تبارك وتعالى يعني أمر من سنته، وأنه يعاقب سبحانه وتعالى عباده بأنواع من العقوبات على كفرهم وعلى شركهم، والحكمة في هذا لعلهم أن يتوبوا ويرجعوا إلى الله تبارك وتعالى. ظهر الفساد. الفساد هنا في هذه الآية هو بمعنى الآفة، يعني الآفة التي تصيب بعض المخلوقات كالزلزال، بركان، حريق، طاعون، أمراض تنتشر، محق، آفة، قحط. كل هذه آفات تظهر في هذه الأرض. ظهر الفساد في البر والبحر، والدنيا يعني ماء ويابسة وماء، فظهر هنا وهنا. حتى البحر كذلك يظهر فيه فساد من آفة تصيب يعني سكانه من الحيتان والأسماك، يصيبه شيء من هذا، اضطراب، أمر من الأمور، من أمور الآفات. ظهر الفساد في البر والبحر، قال جل وعلا: بما كسبت أيدي الناس، يعني أن كل هذه الأمور، الفساد هذا عقوبات يعاقب الله تبارك وتعالى بها يعني العباد بما كسبت أيديهم، بذنوبهم التي اقترفوها، فبما كسبت أيديهم يظهر هذا. ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ليذيقهم الله تبارك وتعالى بعض العقوبات لبعض أعمالهم الخسيسة الفاجرة، بعض ذنوبهم، وأعلى هذه الأعمال الشرك بالله تبارك وتعالى. بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون إلى ربهم سبحانه وتعالى، فيقلعون عن شركهم، عن فسادهم، عن ذنوبهم، ويتوجهون إلى ربهم سبحانه وتعالى. فهذا من سنته الجارية في الخلق، وأنه سبحانه وتعالى يعاقب عباده في هذه الدنيا بعض هذه العقوبات الجزئية بسبب ذنوبهم، وأن من حكمته سبحانه وتعالى في ذلك أن لعل هذا أن يحملهم إلى الرجوع إلى ربهم وإلى خالقهم ومولاهم سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. فهذا كذلك من أنواع العقوبات، من أنواع العقوبات كذلك التي يجعلها الله تبارك وتعالى في الأرض استئصال الكفار. قل سيروا في الأرض، امشوا فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل. انظروا كيف كان عاقبتهم، نهايتهم، لأن العاقبة هي النهاية. خذها من العاقب الإنسان اللي هو مؤخره. إيش آخر الأمر؟ ما آخر المطاف للمجرمين؟ كيف كان عاقبة الذين من قبل؟ كان أكثرهم مشركين. كان أكثرهم مشركين، فهؤلاء استأصلهم الله تبارك وتعالى، مثل قوم نوح، فإن الله أبادهم من الأرض، أغرقهم جميعا بشركه، لأنهم أصروا على الشرك والكفر بعد أن أرسل الله تبارك وتعالى رسولهم يدعوهم إلى الله تبارك وتعالى، ولكنهم قالوا بلسانهم، وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. أصروا على الشرك واستكبروا استكبارا على هذا، فأغرقهم الله تبارك وتعالى. وكذلك أهلك يعني بعدهم كعاد وثمود وقوم فرعون وقرى لوط والمؤتفكات، هذه قرى ورسل بعد ذلك
كما قال جل وعلا: ثم أرسلنا رسلنا تترى كثيرين، كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا بالهلاك وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. وجعلناهم أحاديث، في النهاية لا يبقى منهم إلا الذكرى، تبقى قصصهم وما كانوا عليه، تنقل بعد ذلك إلى من بعدهم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. عاقبتهم قصها الله تبارك وتعالى، وهي أمر معروف: كان أكثرهم مشركين فعاقبهم الله تبارك وتعالى. إذن بعد هذا لم يبقى للكافر حجة ولا مستمسك. الكافر خارج عن العقل، عن المنطق، عن الفهم. هذا أمر وهذه عاقبته. هذا الذي ينتظره في الدنيا وذاك الذي ينتظره في الآخرة من البوار والهلاك. إذا ما له طريق. الكافر لا طريق له، طريقه مغلق وفقط مفتوح إلى النار. طريقه للهداية وللصلاح وللسعادة طريق مغلق هذا، وإنما لا طريق له إلا طريق جهنم. فهذا إذا ماذا على العاقل أن يتوجه إليه؟ توجه إلى الله بعد ذلك. قال جل وعلا: فأقم وجهك للدين القيم. إذا أقم وجهك، أقمه اجعله مستقيم للدين القيم، دين القويم. هذا القيم أيضا، القيم ذو القيمة، هذا الذي له قيمة حقيقية، هذا الدين، دين الله تبارك وتعالى. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. فهذا تحذير من الله تبارك وتعالى ودعاء من الله عز وجل لعباده المؤمنين، والخطاب موجه إلى رسوله صلوات الله وسلامه عليه: الحق، فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له فيه. سرع لهذا، يوم لا مرد له فيه، يوم القيامة، ولا مرد له، ما أحد يستطيع يرد، ما أحد يستطيع يوقف هذا اليوم، يوقف مجيء هذا اليوم، إما مثلا باسترجاء الله واستعطافه: لا والله أخره، خليه أخرنا مرة ثانية، رجعنا إلى الحياة مرة ثانية، فلنرجع مرة ثانية، نعمل دورة ثانية لهذه الدنيا واختبرنا يا رب فيها مرة ثانية. لا، هذا يوم لا مرد له، لا مرد لهذا اليوم من الله. ما أحد يستطيع أن يرد هذا اليوم، إنه يجبر الرب تبارك وتعالى أو إنه يستعطفه ويسترضيه أنه يمنع مجيء هذا اليوم، يستحيل. يوم أخبر الله أنه سيأتي، وعلمه عند الله وحده، لم يطلع الله عز وجل عليه غيره، وسيأتي في وقته الذي وقته الله سيأتي. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون الجميع. ويصدعون، أصل الصدع والشق، خلاص يتفرقون، ينشق الناس بعضهم عن بعض، كل يذهب إلى ناحية. يومئذ يصدعون، كل هذه المجموعة التي كانت الناس اللي كانوا مجموعين في الدنيا، كل يذهب إلى سبيل غير سبيل آخر. هذا سبيل إلى الجنة وهذا سبيل إلى النار. يومئذ يصدعون، وجاء هنا يصدعون بالتضعيف، يدل على أن تفرق، هذا كل مجموعة لا بد أن تتفرق. فالأب ينزع من أبنائه، والأخ عن أخيه، والزوجة عن زوجها، والحبيب عن حبيبه، والقريب عن قريبه. لا، ما في. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون، ما في أنساب. فقد يكون من كانوا لهم خلة، أعظم الخلة في الدنيا، الخلة اللي هي أعظم المحبة، لكن خلاص انتهى. لا، ولا يسأل حميم حميمة، يبصرونهم، يشوفوا. يود المجرم لو يفتدي يومئذ من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. فالناس خلاص تتفرق، ما أحد يبقى مع أحد. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفر. فمن كفر من الناس في هذه الدنيا فعليه كفر، ما يضر أحد، لا يضر إلا نفسه. الله تبارك وتعالى لا يصيبه ضرر لا يضر من كفر الكافر. ماذا لو كفر؟ ماذا لو كفر كل من في الأرض؟ ما ضر الله تبارك وتعالى هذا شيئا. فهذا لا يضر الله تبارك وتعالى ولا يصيب الله تبارك وتعالى يعني أدنى ضرر من هذا الأمر، وإنما على صاحبه. الكافر كفره عليه، من كفر فعليه كفر، من كفر فعليه كفره أي عاقبة كفره وإثم كفره، ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. وكذلك الذي يعمل صالح بيمهد لنفسه، هذا يمهد لنفسه. يعني التمهيد هو يعني الفرش ووضع ما يريح لنفسه. فمثل ما تقول مهدت الأرض يعني أصلحتها، ومهدت الفراش، وهذا المهد الذي هو تسوية الفراش لينام عليه الطفل الصغير نسميه المهد. مهده يعني فراشه الوثير الذي يصلح ويرتب ويصف حتى لا يصيب جسم الطفل الصغير بأذى وبضرر، فهو بيمهد نفسه. الله يقول الذي يعمل صالح إنما يمهد نفسه، يصلح لنفسه، وذلك أنه هذا هو طريقه إلى جنة الله تبارك وتعالى ورضوانه حيث النعيم المقيم. لنفسه كذلك، والله تبارك وتعالى لا تنفعه طاعة الطائعين، كما جاء في حديث البراء بن عازب الطويل، الحديث القدسي: يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. ما أحد من العباد سيبلغ أن يضر الله تبارك وتعالى مهما كان، لو ملك كل القوى في الأرض، لكنه لن يضر الله تبارك وتعالى. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك في ملكي شيئا. فهذا الرب سبحانه وتعالى لا تنفعه طاعة الطائعين، ولا تضره سبحانه وتعالى، لا يضره معصية العاصي. من كفر فعليه كفر، ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. قال جل وعلا: ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. ولكن البعث يوم القيامة والحساب والجزاء لهذا، لأن الله تبارك وتعالى لا يمكن إن إنسان يعمل صالح ويتركه ويخليه، لا بد يجزيه. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله. فالبعث يوم القيامة والوقوف بين يدي الله تبارك وتعالى ليكون أولا دول الناس لهم يعني حق عند الله تبارك وتعالى، حقه الله عز وجل على نفسه، إنه من عمل صالح في هذه الدنيا إنه سيأتيه أجره في يوم القيامة. سبحانك يا رب، لا إله إلا أنت. هو المؤمن أخذ أجره في هذه الدنيا، وكل الطاعات مهما كانت لا تساوي نعمة من نعم الله تبارك وتعالى، ما تساوي نعمة العين ولا نعمة السمع ولا نعمة الصحة ولا نعمة الوجود ولا البصر ولا هذه المتعة التي يمتع الله تبارك وتعالى العبد بها في هذه الدنيا. هذه أكبر من طاعته، أكبر من طاعة العبد. لكن الله سبحانه وتعالى يعني الرب الكريم الرحمن الرحيم قال: هذا العبد الذي قام بطاعتي أنا سأجزيه، أعطيه عطاء ليس ثمن لهذه الطاعة التي يعني أطاع، ما هو ثمن، هو ما هي معاوضة الثمن، لا، هذا فضل وإحسان منه سبحانه وتعالى، فهذا فضل له أدخره. فالله تبارك وتعالى يقول بأنه سيقيم القيامة لأجل هذا، لأجل أن هذا المؤمن الذي قام بهذا الإيمان له حسبة عند الله تبارك وتعالى، له عطاء عند الله لا بد أن ينال. ثم هذا الكافر الذي كفر بالله تبارك وتعالى له عقوبة، الله لا يمكن أن يخليه كذلك. هذا مجرم كفر بنعم الله تبارك وتعالى وأشرك به، لا بد يأخذ عقوبته، لا بد أن ينال عقوبته. قال جل وعلا: ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله.
من فضله من جوده وإحسانه وعطائه، مو قضية إنه هو له معاوضة لأدى عمل، قام بعمل وأصبح له عوض لازم له مساوي لهذا العمل، لا، إنما هذا من فضله وإحسانه سبحانه وتعالى. وإلا فإن كل عامل في هذه الدنيا قد نال ثواب عمله، بل لا يمكن يكون نعمة من نعم الله تبارك وتعالى، يعني كل نعمة من نعم الله هي مكافئة لعمل هذا العامل، فهذا فضل. إذن الآخرة هي فضل من الله تبارك وتعالى وإحسانه، ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله. ثم قال جل وعلا إنه لا يحب الكافرين. كذلك الله لا يحب الكافرين، لذلك لابد أن يعني يخزيهم الله تبارك وتعالى يوم القيامة، ما يحبهم لكفرهم هذا، ما قاموا بحق شكر نعمة الله تبارك وتعالى، ما اعترفوا بهذا، يعني ما اعترفت قلوبهم بأن الله تبارك وتعالى هو الذي خلقهم، هو الذي يرزقهم، هو الذي يحييهم، هو الذي يميتهم، هو ربهم. هو لو فعلوا هذا ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. ما كان مطلوب من يعني الكافر إلا أن يشكر الله تبارك وتعالى ويؤمن به، والإيمان به تصديق بحق. والله هذه خرافة، الله تبارك وتعالى الله هو الحق الذي لا حق أكبر منه سبحانه وتعالى، الله خالق هذه السماوات والأرض. الإيمان بالله تبارك وتعالى ضرورة يدفع إليها العقل، بل كل جزئية من هذا الكون تدفع إلى أن يعني إلى الإيمان بالله تبارك وتعالى. فإذا هذا مجرم، الكافر مجرم لم يؤمن بالله تبارك وتعالى. وكذلك الشكر، كل ما أنت فيه أيها الإنسان من الله، وما بكم من نعمة فمن الله. كان مطلوب من الكافر فقط أن يعترف بأن هذه نعم الله تبارك وتعالى. لذلك الله تبارك وتعالى يقول لهؤلاء ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم، كان الله شاكرا عليما. شاكرا عليما يعطيك جزاء، حتى لو قمت بهذا الشكر وهو واجب في مقابل نعم الله تبارك وتعالى، فأنت تعطى كذلك، تعطى أجر على هذا الشكر، علما أنك قد قمت بواجب في الأساس، بواجب حتم في أن تقوم بشكر من أنعم عليك. قال جل وعلا ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. ثم قال جل وعلا ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. آية أخرى تبين إنعام الله تبارك وتعالى وإفضاله على عباده، على الناس في هذه الدنيا. ومن آياته دلائل عظمته وقدرته وإحسانه وعطفه على عباده سبحانه وتعالى أن يرسل الرياح مبشرات. قبل ما يجي المطر تأتي الرياح تبشر بقرب مجيئه. ممكن تهب الريح الأول، وهذه الريح معروفة التي تهب من هذه الجهة الفلانية، هذه الجهة يعرفها أهل الخبرة وأهل الناس، أن هذه الريح هبت من هذه الجهة هي تأتي قبل المطر، ممكن تيجي قبل يوم، قبل يومين، قبل 3 أيام تهب الرياح، فيراها الخبير عندما تهب من هذه الجهة يقول سيأتي مطر، ممكن يجي بعد يوم بعد يومين. فهذا من الذي يجعل هذه الريح تهب وتجري في هذا الاتجاه ويعلمها الناس وعليه تبشر بقرب مجيء المطر؟ هذا الله تبارك وتعالى. فإنه لو جبنا أي قوة من القوى لتجعل الرياح تهب وتجري على هذا النحو وتحمل وراء هذه الملايين من أطنان الماء، تحملها فوقها وتأتي بها إلى هذا المكان لتنزل هذه الرحمة، هذا لا يستطيع، هذا فعل الله تبارك وتعالى وليس فعل غيره. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات أي بقرب المطر وليذيقكم من رحمته بالمطر. ذوق من رحمة الله تبارك وتعالى، انظر آثار رحمة الله بالمطر، غسيل ونظافة لهذا الهواء الذي نستنشقه، طهارة الماء، طهارة للبدن، طهارة للثياب، طهارة لكذا، بركات للزرع، والزرع مملكة عظيمة جدا من خيرات الله تبارك وتعالى. وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره، لتجري الفلك السفن بأمره سبحانه وتعالى في هذه الأنهار التي تشق، تجري السفن يعني على صفحة هذا الماء النازل من السماء. ولتبتغوا من فضله،
ولتبتغوا من فضله، تذهبوا من هنا إلى هنا، تبتغوا من فضل الله تبارك وتعالى بالتجارة، فتنتقلوا على ظهر هذه السفن ولعلكم تشكرون. يعني أن هذا صنيع الله تبارك وتعالى بكم، وهو صنيعه وحده ليس صنيع غيره، لعلكم أيها الناس تشكرون ربكم سبحانه وتعالى على هذا فقط. هذا المطلوب، يعني المطلوب من العباد أن يشكروا الله تبارك وتعالى على نعمه، وأن يعلموا أنه لا يجري هذه النعم إلا هو جل وعلا. ولكن يبقى الكافر هو الكافر، يرى آيات الله تبارك وتعالى ونعمائه ولا يؤمن ولا يشكر. نقف هنا، استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.